السلام عليكم الخوت، مبارك عواشركم. دابا يلاه ساليت من الذبيحه. تنبارك لكم عواشر، الله يحفظكم جميعا. وكما تتعرفون حنا المغاربة راه ما ترضاوش نجيبوا جزار للدار. انا على نفسي انا تنهضر، انا ما ترضاش نجيب جزار. نهار كنت صغير ما عمرنا دخل، نهار حليت عيني ما عمرني عقلت على جزار دخل عندنا للدار، لا انا ولا خويا الصغير ولا كنا كاملين في العائله، كنا طالعين ناضيين من الصغر الحمد لله. دابا سالينا الذبيحة ديالي، ساليتهم انا فين ذبحتهم انا نوريكم. دابا المشكلة هو اسميتو التيك توك تيمسح ليا الفيديوهات الا صورت سميتو، الا صورت الذبيحة والدم وداكشي. كما تشوفوا دابا في الدار، دابا راه ماني نضطر نمشيو نصوب الكبده ويصوب المسائل. دابا انا غادي مع اركان وداكشي هنايا، كنتسنى ينشفوها شويه، وهادو حطيتهم ينشفوا شوية هنايا. كما تشوفوا حطيتهم ينشفوا، ها هما نظفوا البلاصة باش ندخل للدار ندوش. ومرحبا بالخوت، والله يحفظكم جميعا يا رب. رانا مصوب البليصه كما تشوفوا، راه بوحدي ذبحته وداك الشيء يا سلام. الله يحفظكم الخوت وعواشركم مبروكه والله يسهل عليكم.